تحية حب واحترام لكل الموجودين في live ابو شاهين خادم المظلومين 469. طبتم وطاب مساءكم بكل فرح وسرور. كما حضر الشاعر المبدع واحد عراق، طبعا المعرف لا يعرف، رائد ابو فتيان، ابو فتيان، ابو فتيان. الصدى الصدى، عيد لي الصدى. اسمع ابو نار، اسمع الصدى ما. اسمع اسمع. كما حضر الشاعر المبدع واحد عراق، المعرف لا يعرف، رائد ابو فتيان، ابو فتيان، ابو فتيان. وحضر الفنان الكوميدي الفنان حسحس. شو انا ما في صدى. ما في صدى حس حس، ليش صعبه؟ لانه صعبه صعبه. جعدتون. اي صح. وحضر واحد قطر ناصر، لازم ابوه على الاسم خاف اقرا بالغلط، الوبير الوبير. الو الو الو، شباب شباب، بس شوي ارجع ورا الكراسي بدون امر عليك، على راسي ادري بيك. انت خلي الشباب، انت صار لك سنه على الشباب، خلي الشباب. هذا ال concept مال حفلات قبل هيك. وحضر العازف المبدع المايسترو صاحب الانامل الذهبيه ابو تولين، ابو تولين. الفنان المبدع على ابو عوجه، على ابو عوجه. يا ولد فشلت الرجال يا خالي، يا ربع هذا اعداداته ما يعرف له الا انا. اسمه الفني هذا، اسمه الفني شنو؟ خالي لا تفشلنا خالي، اسم الرجال، اسم الرجال مؤيد ابو تولين. اسمه الفني يا اخي السيد. ما نعرف فني، ما نعرف فني، رقعها رقعها، عيد. اسمع. عيد عيد عيد. زاهر ايش عيد. كذا؟ عيد رقعها يا خالي، عيد. انتم الفنان المبدع عازف شنو؟ الفنان الريفي عازف الرق. ابو شاهين. يا خالي. آه. عيد قائد الفرقه، قائد الفرقه، عيد لنا. يا عنك خلاص. صار عناد الموضوع. بعدهم يكتبون حسابك فيه مشكله، ما نقدر نضيفك. الله الله شباب. غني، موتنا، غني يا ولد. تختبر ساعة صبرنا ننتظر. لو قالوا تسلى عن المحبوب قلت بما خير ان شاء الله. كيف التسلي وبالأحشاء نيران. والله. الله. يا رائد شارب الخمر يصحى بعد سكرته اسمعنا وشارب يا رائد. يبقى طول الدهر سكران. هذه شبهه شبهه السالفه هذه، هاي شو ما قال ناصر، اي شيء يقول رايد رايد. ابو شاهين، ابو سمعنا ما سويت تحيه بهذا الموضوع. يصير ابو شبهه. شاهين امون عليك استاذ رائد. يا عمري. تخيل ابو شاهين داخل لك ببرنامج المواهب ومخني لك هيك. يقول سلم. طلع ايدك من الاستوديو. سلم يا هل رايح لهنا. الله. يا هل رايح لهنا سلمنا واخبرهم الليالي بيت غرب يا يما. اسمع الصدى، اسمع العربه. يا ولد. سلمنا. حافظ الاطوار العراقيه كلها والله. عنبنا ولا حوينا سلمنا خسرنا العنب والسل سوي، الله اكبر يا يما. والله حافظ الاطوار العراقيه. الله الله شباب. سينما ببلاش والله. زين. كلمات. غير جاي نغني او في الاغنية او تفضل احكي. لا ابيك تطلب قصيده من ابو رايد. الجو انا وعقلي وكله بالعرب، شلون انظم راسي، شنو بدي؟ والله اسف والله. انا ما عندي استوديو، الاستوديو ما على قد تمويل ذاتي، موبايل حاطه بصف وده. يعني ما عندي مثل عمار. اعتذر لك والله، اعتذر لك. جهود دعم ذاتي. انا مره تخرب الموال، يمكن انت قاصدها، يعني ما تخرب محتواي. اغار من صوتك.